السلام عليكم. ماتش reprise بعد توقف دام 6 أسابيع. كنا نأمل باش نواصلوا في سكة الانتصارات، خاصة مقابلة على أرضية ميداننا قدام الجماهير نتاعنا. كنا sincèrement عازمين ومصرين اللي كانوا الجماهير الكبيرة هذه اللي جات باش نفرحوهم وناخذوا ثلاثة نقاط. malheureusement لقينا bloc défensif منظم، منافس عرف كيفاش يسكر علينا المنافذ الكل، واحنا ما نجحناش في التنويع على الهجمات نتاعنا، ما نجحناش في les tirs de loin، في les balles arrêtées، في ال passe الاخرانيه. كل ما كانت تدخل الكره لل 30 derniers mètres كنا لقينا des difficultés. خلاص، l'animation offensive نتاعنا ما كانتش efficace. بكل صدق ما كناش نستحقوا الانتصار اليوم par rapport المردود اللي قدمناه. الفريق يحتاج في المقابلات الفارطه واحنا ننتصروا، وانتم تسالوا فيا السؤال هذا ونقول اللي كانوا على مستوى l'efficacité رانا ناقصين. ديما الميركاتو نتاع ديسمبر وجانفي هو mercato qualitatif selon les besoins، يكونوا لنا حسب النقائص نتاعنا، وضروري ضروري جدا باش الفريق يتعزز على مستوى surtout l'efficacité القدام باش نجموا نسجلوا ونخلقوا اكثر فرص.